إخوان السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله نبداو واحد فورماسيون جديدة وغادي نهضرو على واحد المواضيع مهم بزاف بالنسبة للناس اللي غيدوزو ليكزام فان باساج في شهر 11، ونهضرو على سيمي كونديكتور. بلا ما ندخلو في التفاصيل غادي نبداو أول حاجة بلي ديود. عندنا une diode à jonction et un composant électronique constituant deux électrodes, anode A et la cathode. هنا هذا هو السامبول. عندنا هنايا هذا هو الانود، هذا هو الكاثود. من هنا كيجي لنا الكورون ياك، هنا لا طونسيون كتكون انفيرسيه مع الكورون، يعني الا كان الكورون جاي من هنايا لا طونسيون تكون هابطه. وهذا هو الديود في لا رياليتي، هو هذا ديود دو بويسونس. راه عندنا واحد ليكزامبل ديال لي ديود. هنايا عندنا هنا لا ديود se présente sous la forme d'une des pôles dont chacune des deux connexions porte un nom. هنا عندنا l'anode et le cathode. هنا symbole pour schéma، هنا كدير الشيما، هادي الشيما ديالو. هنا الانود، هنا الكاثود. هنا عندنا هذا ديود دو بويسونس، كتكون بويسونس كبيره. هنا عندنا ديود دو رودريسمون، يعني كنبغيو نخدمو نرودريسيو واحد لا طونسيون، نخدمو بهاد الديود هذا. هنا انود، وهاد الجهه اللي في الكحل هي كتكون الكاثود، تفهمنا. هنا هادي عندنا ديود ليد. نرجعو هاد الديود شنو تيدير لينا. الديود كيكون باسون غير من جهه، الا عطيناه مثلا لالمونطاسيون من الانود غادي يكون باسون، ولكن الا عطيناه من الكاثود غادي يكون بلوكي. هنا غادي نطيطيو داكشي مزيان. هنا غادي نشوفو بولاريزاسيون دو لا ديود. كاينه بولاريزاسيون ديريكت وكاينه انفيرس. هادي عندنا بولاريزاسيون ديريكت. هنا غادي نشوفو بولاريزاسيون ديريكت. هنايا ديريكت. لا طونسيون ابليكي في اكا سوبيريور ا زيرو، يعني هاد لا طونسيون هادي اللي مابليكين على هاد الديود تكون كبر من صفر. permet le passage d'un courant électrique de l'anode vers la cathode, appelle courant direct. هنا polarisation direct، يعني كنابليكيو لا طونسيون على الديود من الانود، يعني ديريكت كنعطيوها من الانود، يعني في هاد الحاله غادي يكون باسون. الا كانت في اكا كبر من صفر يعني الديود كيكون باسون. هنا كاينه بولاريزاسيون انفيرس، يعني انفيرسيو ديك لا طونسيون ابليكي في اكا انفيريور ا زيرو، يعني تكون صغر من زيرو، empêche le passage de courant. Le courant inversé est pratiquement nul، يعني الكورون اللي غيجي لينا غيكون زيرو، وفي هاد الحالة غادي يكون لا ديود بلوكي. فهمنا. نشوفو الكاركتيرستيك. نعاودو بعدا الشرح هنايا مزيان. الديود الى عطيناه هاد الطونسيون كاينه فيه بولاريزاسيون ديريكت وكاينه انفيرس. في الديريكت كنعطيوه طونسيون كتكون هذيك في اكا كبر من صفر، يعني في اكا هي انود كاثود. هذيك لا طونسيون اللي مابليكا عليه كتكون كبر من صفر، يعني تيكون باسون. هو باش يكون باسون كتكون عندو واحد لا طونسيون دو سي كتكون في لي ديود كتكون 0.7. كان من جيرمانيوم كتكون 0.7. وإلا كانت هذيك لا طونسيون اللي مابليكيه على ديود في اكا انفيرسي، يعني صغر من صفر، يعني هذا الديود كيكون بلوك، سي نورمال. نشوف هنا كاركتيرستيك ستاتيك courant tension de la diode. Cette caractéristique directe l'évolution du courant traverse la diode en fonction de la tension à ce
بور دو كورون كونتيني. لاحظ هادي البارتية اللي كيكون فيها الديود بلوكي، هنايا كيكون بلوكي وهنا كيكون باسون. لاحظ هنايا هاهي كاركتيرستيك ايديال، هنا ايديال عمرها تحقق هادي، عمرها مع هادي ما يمكنش تحقق هادي في لا رياليتي، ما يمكنش. شوف هنايا جاي هنا بلوكي ملي جا الزيرو طلع ولا باسون، ما يمكنش. كاركتيرستيك غيال، هنا غيال حقيقة. هنا كياخد واحد ديك لا ديود باش يكون باسون خص واحد لا طونسيون دو سوي كتكون 0.7. لاحظ هنايا هنا راه جاي بلوكي تجي لهنا خدا واحد 0.7 عاد طلع لينا ولا باسون. وهنا كيكون عندو لي ليميت دي شوفمون. هنا الكورون ملي تكبر راه تيولي ما تيبقى عاوتاني كيولي بلوكي مكيبقاش باسون. هنا caractéristique idéale de la diode. En polarisation directe, la diode est passante et supérieure à 0 et VAK égale 0. باش يكون باسون خص I تكون كبر من صفر et VAK égale 0. هادي ايديال. هنا ايديال تكون VAK égale 0 و الكورون يكون كبر من 0. فهمنا؟ دابا غادي نشوفو هادشي وغادي نرجعو نشوفو البرانسيب ديال الديود. شنو البرانسيب مما لا ديود fonctionne de la même façon qu'une clapet hydraulique. كيدير لنا الخدمه ديال كلابي اونتي روتور. كلابي كنعطيوها الريح من جهه ولكن هي مكدوزنا في السونس الاخر. لاحظ معايا هنايا كيف ما كتلاحظ هنا الكورون دايز، هذا هو الريح ياك جاي، هذا لا ميم فونكسيونمون ديال الديود. هنا لاحظ الكورون جاي يعني ديود اي باسون، وهنا انا هاد البوسه هادي ملي كيجي الريح يتفحها هذا الرسول اون فوا كنقطع الاليمونطاسيون كترجع لبلاصتها. فاهم؟ هنا دابا نعطيه الاليمونطاسيون من الجهه الاخرى شنو غادي يوقع؟ هنا نعطيتها عطيتو الكورون من هنا شنو وقع؟ كلابي عطيتها الريح مثلا من هنايا واخا يجي لهنا ولقى الطريق مسدود، لقى هاد البوسه ساده لينا الطريق بحال الديود. نعطيه الاليمونطاسيون من هنا الكورون غادي يكون الديود غادي يكون بلوكي لحقاش في اك تكون صغر من صفر. كورون ديال كيلك ميكرو امبير، ديود بلوكي. هنا لا ديود سي بلوكي. Et l'espace le courant dans un sens mais pas dans l'autre. يعني الديود كيدوز لينا غير من جهه واحده، كيدوز لينا الكورون غير من جهه واحده. لا عطينيه من الجهه الاخرى غادي يكون بلوكي. هادشي اللي كاينه في الديود. هنا كاينه الكاركتيرستيك، غنشوفو الكاركتيرستيك شفناها في البي دي اف الاخرى. دابا غنشوفوها براتيك كيفاش كيكون باس. غنبقاو امورسيو غنزيدو واحد، نبقاو نزيدو ديك لا طونسيون غياخد داك الكورون ديالو 0.7 وغادي هذيك الطونسيون 0.7 طونسيون دو سوي وعاد غادي يولي باسون. لاحظ معايا هنا، شوف هنا هو غادي بلوكي. لاحظ هنا غادي يولي باسون. فهمنا؟ يعني هذيك لا لومب خدمات في تي. هذه لا طونسيون دو سوي. هنا راه بلوكي، هنا راه باسون. زيد من يوصل لهنايا هذا اي اف ماكس، يعني هذا هو كورون ماكسيمال اللي كيدوز لينا. لا ديود اي ديتروي باغ ليفي تيرميك ملي تيسخن لينا هنا. تفهمنا؟ هادشي اللي كاينه في لي ديود. نتمنى الشرح يكون واضح. الا كاين شي تدخل خليونا في كومونتير وما تنساوش تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم.